سلام تعنا هبلي كم يصنعكم خبركم تملكتنا نزعلة مرزنا يوم حاصرت زيناتنا باخم كنا بلينا مسانا صنحو مبل سالسان أربعة عوت عسرا قنبت كبرتات قاسن عوت عسرا قنبت نموحاس لا علاونت بزبل مرح حساب أب كتما عبي عدي بزته تخبيرو نبارات تقادلتي سدرا سوات محبر تقادلتي تمزابلت وقنات محبر من أصين دك انستيون حاويسو كالوت كفال حبرت سو أبس ترخبلون تساليتو نت مدرخ سخفتو كنتيبا كتما عبي عدي آيتا أتاقل تتأقاي حزقت من نازلو نايوشت اندقن تأقم نمبداه كابزخون وان لعلي ستم حدنت يدلينا مبالو حبريت ركب كتما عبي عدي حابير لنا له بتمساسال زيناب كتما وقرو مبل 34 عامت عوت عسرا قنبس تفلالي كفالات حبرتسب زتساتفلو مدرخ بانال بمكياد نتي بعال زدمقون عوتات حزب تግራይ ዝገልጹን حسابات ከም ዝተለዓሉ ርክብ ህዝቢ ከተማ ውቅሮ ገሊጹ مفرعينات زبنا مهرتي كلتا شحن 10 عامة مرات نموسخ ميكانيزيشن حرشا اب متقام يسرح كمزلو زفر قطبا وردا لعلاي مايجو غليصو اتحباري كيد سراح زراعتن هولتيكالتشرن ايتا ولدا ابرها كمز بلو اب زبنا مهرتي كلتا شحن 10 زحشا مهرتي نمركاب ببرك وردات ابيان بكلاستر مفريت حرستت سلطنات واهيبلو كم وردا لعل 14 هكتار تحرس مريت كمزلون لعل 10 عين زراعت بمزرعة لعلى 583 كنتال مهرت نمركاب يسرح كمزلو أرديهم بتلمي كاب ستتحزع 27 شح كنتال مدابريا زاقيد لعلي 16 شح كنتال ناب حارستاي كمز تواصح زقلصو اي تولداي متقام تراكتر سراحتي كام مقلال بتوساخي زحشا مهرت نختركب لعل قدا خمزلو وقليصهم كم تصاب حبريتان ركبن وردا لعلاي مايجو بجونوسايداو كينات زبرسه هافت تفطرو ناب نبور نمملاس بتخرت يسرح كم زسرحو مرارحان سوميا حرشان زوبا سمين معراب تግራይ ገሊጾም بجونوسايداو كينات زبرسه دني ناب نبور كنتات نمملاس اب استخايد زته برسدني حزون دو كم زيبل زتقصو تمام مرارحا تساتفو حبرتسب وساناي مخانو تزاريبهم عبرسدني إدو زأتوا ممهر قطعات كقطع خمس قباء استزاربو مكتلا محدار تازوبا ايتا كلا لحقاز بقدهم جنزابا محبرسب معواي دما ناي كل جزي سرح كخون أتحساسيبهم شفان دن تقرأ بجونوسايداو كينات كم زبرسو زخاخرو مكتل حالاف بيرو حرشان هافتو تفترون تقرأ ايتا علم برهان هاريفيو نزن محواي بزتوادة دمن قدي خمس سرح حفليتهم كم تصاب ملس أبادي بسنكي اب تግራይ ዝተኻየደ ጆኖሳይዳዊ ኩናት ኣብ ወረዳ ማይ ቅንጣል ካብ ዝነበረ ልዕሊ 16,500 ሄክታር ደኒ 30 ሚእታዊ ጥራሕ ከም ዝተረፈ መምሕዳር ወረዳ ማይ ቅንጣል ኣፍሊጡ ኣብቲ ወረዳ ኣብ ምክልኻልን ምሕዋይ ሃብቲ ተፈጥሮን ኣድሂቡ ኣብ ዝተሳለጠ መድረኽ ምፍሓም መስፍሕፋሕ ተሓራሲ መሬትን ቀንዲ ምኽንያታት ብርሰት ኣግራብ ኮይኖም ምህላዎም ተገሊጹ ኣብ ብርሰት ኣግራብ ንዝተዋፈሩ ውልቀ ሰባት ዝውሰድ ሕጋዊ ስጉምቲ መምሃራይ ዘይምዃኑ ዘይሕጋዊ ተግባር ክስፍሕፋሕ ምኽንያት يخون كم زلوز تجلس خوينو زين من محياش بتخرت كسرح كم زجباء تساتفتي عم ملاخيتهم مبزحتي يباريسو زلو هفت تفترو ما بقولو أفت خباب سلزخنا أو وشت سلست عماوتي محواي كم زكال زجلسو ما تحاور كيد سرح هفت تفترون وحسنا مقبن اتوردا أيتا هايلاي هنزا سرحتهم نزيو قمز اتوام خانو فليتهم كم تصاب تسفاز قعسوي بوينغ ام منقد ايارات اثيوبيان اندونيسيا مس زغاطمو كلته حدقاتات ماكس 730 بستتحازه تمسريت لوز نبره كسر
كسرس مس منغست أمريكا كم تسمع معه بيت صحفة فتحي أمريكا أفليتو بخلتشحن 18 عام تمرت فرنجي أب أوروبلانات بوينغ بزقات حادقاتات 346 سبات كم زموتو زخاخرة تصاب بي بي سي سمزي افيشن بزكايد ومرمرة اتتكال نزفت طفات 1.1 بليون دولار كخفل تسمع معلو سدرا قدات كن استجبر مقراص كسي كم استقاومو نبي بي سي تصريحو ويان تبوزنه تصبصيبلنا له إسرائيل أب غزة بزكايدتو دبداب نفرتي 9 دقة حنت دخم استقتلوا اتعدت سرح له هوسبيتال أفليتو كان يونس أب زركب هوسبيتال ناصر بدكتور نت تسرح اتعدى حدا ودان بعل بيتانون قدايات اتحدقا كوان تخونو بهيوت كم استرفو تاقليز الله بي بي سي أبزهاو حبريتا اتاناي هزانات حكيم كوينا موالا هزانان نالي زنبرت دكتور بسنكي حدا متقعتي ميسايل دارقا خلنتنا 5 سنة أملاخيتو وتادراو حيل إسرائيل نفرتي بعسرت حموشتا قنبت كلتشحن 17 عام تمرت أب كان يونس أبز بزحات طرطورات متقعت 5 فتصمن أب لعل سلاموان بصحو استباها لقودات بزملكت كسي أب مصراي كم زلون قليص الله بهاماس زمحدر منستر طعنا ب17 قنبت بزتفتصم متقعتي بوحدو 74 سوات بسراويت إسرائيل كم استقاتلو بي بي سي تصريحو ويان تبوزنه تصابصيبلنا له زيناتاتنا زازمنا لوام قبر كدان مساخم تصنيحي زيناتات تلفزيون تقراي حزون كقصل يوم بسنة